التاريخ والجغرافيا. هذاك سموني قاضي فاس ما ينوضنيش، راني دايرة كيما هاك وراكده. التاريخ والجغرافيا مسكين هذوك الحصص تاوعها نقول لها غير يسمح لي وصاي والله العظيم الرقاد سموني، ويبدا يحكي ويعرف يحكي، تجيني كي شغل مرة يتخرف فيا، هو راه يحكي على التاريخ وانا يا راني زعما حلات لي ديك الحكاية، ونبدا هو راه يحكي وانا راني نتخيل حتى نصيب روحي راكده نشخر، عاودي نشخر مالك. واللي حدايا كانوا يجمعونا بكري شيره والشير، اللي حدايا دير لي يا بختها نوضي نوضي، نقول له مازال ما كملش. بصح حنا بكري كانوا يديروا على الحفيظه، يليق تعطيك النقطة على الحفيظه ماشي على الفهامه. شا ندير كي ينوض لي يقول لي حفظي. نبدا نبكي، هادي بالاولى مالكي نبكي، ضربك شي واحد نبكي، يعني يقول لك والو ونشهق. ميجي عندي استاذ اسمح لي والله ما حفظت. نشوفه ايام بعد ما يدير لي والو مسكين. يقول لي لا غالب صاي عييت معاك.